كل ما نروح للدار يبدو يبربشوا لي في تليفوني، يشوفوا في الواتساب مع شكون حكيت، شنو الميساجات اللي بعثتهم كذا. شنو الحل اللي انا؟ OK، عندي ليك الحل خويا وتهنى، ما فما حتى مشكل. تبا نوريك كيفاش تماسكي اي conversation تحب عليها، ما عاد يشوفها حتى واحد وما تنجم تدخل لها كان انت وبال mot de passe اللي انت تختاره. كان تحب تعرف كيفاش تبع الطريقه، قبل هذا ما تنساش l'abonné خويا، نزلتين على الشاشه، ضغط على ال flèche هذا واعمل اعاده النشر باش ما تضيعش الفيديو. OK، تمشي تحل الواتساب، نفرضوا هذه ال discussion اللي حاجتنا بها باش نسكروها، تبقى نازل عليها نازله مطولة هكا، تمشي لثلاثة نقاط هذوما، تكليكي verrouiller la discussion. OK، تنزل عليها، تعمل continuer، تحط الكود نتاعك ولا l'empreinte ولا اي mot de passe اللي انت عامله. OK، توا هنا باش تعمل OK، باش تجيك من فوق بكل discussion verrouillée. OK، تنزل عليها، بالطبيعة باش يطلب عليك l'empreinte ولا ال mot de passe باش يتاكد اللي انت تستعمل في التليفون. ما تتممش، هذاك علاه ديما نقولك احتفظ بالفيديو باش ما تضيعوش وتبقى تفركس عليه. كان تحب هذه ما عادش تظهر جملة من فوقك verrouillée وكذا، تنزل هنا يا خويا، تعمل paramètres de verrouillage. OK، هذه تفعلها، تنزل عليها هكا، تعمل créer un code secret، تحط الكود نتاعك. OK، نفرضوا نحن نحطو مش عارف 1 2 3 4. OK، هذا الكود نتاعنا، تعمل suivant، تعاود تحط 1 2 3 4، تعاود نفس الكود باش يتأكد. توا كيكا c'est bon، كي ترجع هنا ما عادش تطلع لك ال discussion. كي تحب ترجع للمحادثة ذيك اللي انت سكرتها، تمشي لمتاع ال recherche هنا، تحط الكود اللي انت حطيته 2 3 4. OK، باش تجيك هنا discussion verrouillée، تكليك عليها، voilà، تجيك ال discussion اللي انت سكرتها. كي تحب تنحيها من غادي ترجعها عادية تظهر، تمشي تكليك عليها غادي، تكليك على ثلاثة شلوط هذوكم، تعمل déverrouiller la discussion. OK، تحط كالعادة ال mot de passe بتاعك باش تتاكد اللي انت هو تستعمل في التليفون، ترجع للمساجات، voilà، رجعت لك ال discussion. OK، ما تنساش ال j'aime وابعث لاصحابكم كثر من شكون يبربشوا لي في تليفوني ويستحق العفسة ذي.